السادة الأساتذة المحترمين والأستاذ المحترمات، الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد، أننا اليوم يعني درنا إضراب جهوي اللي منخرط فيه يعني الجهة، وهذه مناشدة لجميع السادة الأساتذة أنهم يتفاعلوا مع هذه الخطوة هذه اللي كتهدف إلى تحقيق مجموعة ديال المطالب ديال الملف ديالنا أمام تعنت الإدارة والأكاديمية في فك هذه الملفات ديال مجموعة ديال السادة الأساتذة الذين فرض عليهم التعاقد. احنا لسنا بأساتذة متعاقدين، نحن أساتذة فرض علينا التعاقد لأننا لم نكن أبدا طرف في هذا العقد، ولكن كنا مجبرين على توقيع هذا العقد تحت الضغط وتحت يعني مجموعة ديال الإكراهات اللي جات بس اللي استغلت يعني الوضعية الكارثية ديال العطلة، وهذا كنسميوه يعني الشطط في استعمال السلطة الإدارية، يعني أنه يعني استغلوا الوضعية الاجتماعية ديال البطالة وحاولوا يعني أن ينزلوا هاد العقد ديالهم، وبالتالي هاد العقد بالنسبة لنا فرضت علينا ولسنا متعاقدين، نحن أساتذة فرض علينا التعاقد. وتحية. اليوم نتوما في إضراب، شنو السبب اللي درتوا إضراب؟ تحية. بالنسبة للسبب ديال الإضراب أنه أولا يعني التنسيقية الإقليمية بأزلال والتنسيقية الجهوية وحتى التنسيقية الوطنية راه مدعمة يعني هذه الخطوة اللي كاينة اليوم بجهة ديال بني ملا الخنيفرة، والهدف يعني من هذا الإضراب ديال اليوم هو لفت الانتباه يعني المجموعة المشاكل اللي تعانيها هذه الفئة ديال السادة الأساتذة، لأن أنهم يعني تخيل أن كاينة ما يقارب 20% من السادة الأساتذة مازال ما توصلوش بالمستحقات ديالهم لحد الآن، يعني 7 أشهر من العمل المجاني، واكثر من هذا يعني ملي كيسولوا على الملفات ديالهم يعني كيتقابلوا واحد النوع ديال التعنت، يعني بحال ولاو عطاشة بحال خدامين في فيرمات ديال الإدارة وشي من هذا القبيل. المسألة الثانية بالنسبة للتعويضات كذلك، أنا يعني ما تعوضوش السادة الأساتذة في هذه التكوينات ديالهم اللي هي مردودة بين قوسين تكوين، لأن التكوين ديال كوكوت مينوت بهذه العبارة هذه كيفاش هذا الأستاذ هذا اللي غادي دير ليه التكوين في يومين وبغيتي أنك دوز ليه امتحان، وللاسف ملي تيمشيو للمراكز يعني تيكون يعني داك المدرج فيه 300 ولا 400 استاذ والصوت يعني ما كيوصلش وكيهضر، كيجيبوا اساتذه يعني تيقول لنا بهذه العباره راه طلبوني باش ندير لكم هاد التسويعات هادو، راه طلبوني شي التقاعد ديالو شي يعني متطوع تيقول احنا متطوعين باش ندير لكم هاد التسويعات هادو. تكوينات يعني لا ترقى لمستوى التكوينات، حنا كنا طالبنا بالتكوينات، حنا نعم تكوينات ولكن تكون في مستوى الاساتذه. إلا كان بغيتوا يعني ربط يعني المحاسبة بالتكوين، يعني التكوين أنه يكون من بعده امتحان أهلا ومرحبا، ولكن باش حنا يدار عندنا امتحان والتكوينات يعني في يومين وفي ظل الظروف اللي هي يعني مهترئة جدا وما كنستافدوا منها حتى حاجة، حنا طالبنا بأنهم يداروا قاعات ويكثروا من المكونين وعن طريق أوراش ودار أوراش يعني باش نستافدوا من هذا التكوين هذا بواحد الطريقة اللي هي صحيحة. اكيد ان هاد الناس هادو للاسف الشديد يعني ما عندهمش رغبه بتاتا في تكوين الاساتذه، ولكن وبالتالي تيبان بانه يعني كينفذوا اجندات يعني بواحد السرعه وواحد النوع ديال اللامبالاه، وفي اخر المطاف يعني قلنا فوالا درنا لكم التكوين، وبالتالي التكوين حنا نرفض مثل هذه التكاوين مردود عليهم ولا نستفيد منها شيئا. وتحيه. بالنسبه للملف المطلبي، هناك ملف مطلبي اللي هو محلي اقليمي او جهوي، وكاين هناك مطلب كذلك اللي هو ملف مطلبي اللي هو وطني. على المستوى الوطني راه الدفاع ديال المطلب عن طريق يعني تصحيح الوضعيه ديال هاد الساده الاساتذه باش يكونوا يعني بحالهم بحال الاساتذه الاخرين، لان ما يمكنش نبقاو نعتوا باستاذ متعاقد ولا فرض عليه التعاقد، حنا بحال نمارس نفس المهنه مع الساده الاساتذه، وبالتالي ما يمكنش يكون هذا التفييق هذا، خصنا نكونوا يد واحده نطالب بالوظيفه والترسيم في الوظيفه العموميه. هذا ملف اللي هو وطني. وبالنسبه للملفات اللي هي يعني على المستوى المحلي والاقليمي والجهوي راه هي يعني كل ما يخص يعني الملفات العالقه ديال الساده الاساتذه اللي باقي الان يعني تنطالبوا باعاده النظر سواء يعني في المطرودين ان يتم الارجاع ديال هاد المطرودين هادو ويعني واعطائهم يعني جميع التعويضات دون قيد او شرط، ونطالب كذلك يعني ان ما يسمى بعدم ملائمه الشهاده نتعرف فيها النظر، لان ليس من المعقول اساتذه يعني مارسوا المهنه ديال التدريس
لازيد من 8 اشهر في الاخير تقول لي فوالا راه الشهاده ديالك غير المعادله، تيبان صراحه بان هناك ارتباك وهناك ارتجاليه في التعامل. وملي تنمشيو يعني حتى نسولوا على بعض الاسباب يعني كيقابلونا بمبررات اللي هي واهيه، وبمبررات اللي هي لا ترقى الى مستوى يعني موظفين يعني داخل الاكاديميات. يعني احيانا نتعرض لابتزازات واستفزازات وكلام ديال نتاع استاذ متعاقد، نتاع استاذ متعاقد شنو بغيتي وانت ماشي شغلك في هذا الملف، ومن بعد وراه ما عندناش موظفين بزاف وراه الموارد البشريه ما فيهاش، وبالتالي الملف ديالك فينا والله اعلم. وبالتالي هذا مشكل راه صراحه راه لا يبعث الارتياح. وبالتالي لهذا السبب ولعده اسباب نحن نعلن اننا لن نقف مكتوفي الايدي، ولكن سنسطر برامج نضاليه سواء على المستويات المحليه والجهويه وحتى على المستويات الوطنيه. ومن هذا المنبر احيي اعضاء المجلس الوطني للتنسيقيه الوطنيه، واحيي كذلك جميع المنسقين الاقليميين على المجهودات، واحيي كل الساده الاساتذه المضربين اللي يعني عملوا جاهدين انجاح هذه المحطه النضاليه اللي هي بدايه الشراره لتسير برامج نضاليه تصعيديه. ونقول لهؤلاء فان كفيتم كفينا وان عدتم عدنا وزدنا. وتحيه نضاليه من داخل التنسيقيه الاقليميه الاساتذه الذين فرض عليهم التعاقد بازيلال. تحيه.